ايه ده بقى؟ ليه الاذى طيب؟ ايه ده؟ يا ابن اللعيبه، الرسمه بقت اجمد. كمل الرسمه بالبرواز. اه ايه ده بقى؟ اوه، كرييتيف اقسم بالله. ايه الجمال ده؟ ده ايه ده؟ سكينه دي؟ يا عيني، يا عيني. ايه ده؟ ايه الفنان ده؟ ده قطع اللوحه، خيطها. اوه، اوه، الرسمه بتتكلم. ده ايه ده بقى؟ كسر ماشي برواز كلام. الله عليك، الله عليك، الله عليك. ايه يا جماعه الفن ده؟ ده ولع في اللوحه كانه بيتدفى. انا امي تولع فيها لو انا عملت كده، مش هتنفع دي. يا عيني على الفن. ده ايه؟ رايق. بيجيب الافكار دي منين؟ اه دي ايه؟ حبل. اه دي بروزين جنب بعض. وش. يا عيني عليك، اقسم بالله افكار كلها بره صندوق. اه دي احنا شفناها في الجزء اللي قبل كده، جامده قوي. ايه ده؟ لا مش فاهم، تلج ده ولا ايه؟ مش فاهمها دي. بس فنان رايق قوي. اه ده كانه لا تبكي على اللبن المسكوب بقى. اقسم بالله رايق يا جماعه. اه دي البنت بتنفخ الفقاعه وهي طالعه بره البرواز اساسا. عظمه. اوه، اوه جامده قوي دي. جامده قوي دي. الواد هو اللي جوه، هو اللي كسر الازاز. يا عيني. هي دي الافكار اللي المفروض تبقى موجوده دلوقتي. اه رايق والله، رايق قوي. ايه ده؟ راح في راح. دي برضو مش هينفع اعملها، امي هتمسح بيها الحيطه اقسم بالله. معلش يا فنان. ايه ده؟ اوه لا لا، سقفه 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 سقفه. ايه العظمه دي؟